يا اسامه ما عادش عندنا برشا وقت، ما عادش عندنا برشا وقت. هم العباد يستحقوا انه نحكيو عليهم خاطر يعرفوا يلعبوا ويستحقوا يكونوا موجودين ان شاء الله نهار من نهارات بالدرب التونسي بزي المنتخب الوطني التونسي. لو سكاوت شوي اخي. لو سكاوت. يا ابو حميد تحيه كالعاده لي تالون تونيزيان وسامحونا بجاه ربي سامحونا الله غالب كل مره لا باش يجي نهار باش تاخذوا اكثر من حظه وسيرتنمو باش نعملوا انترفيو مع واحد من الملاعبيه البرا. السكاوت ديما نذكروا اللي هي بالتعاون مع التالون مع لي تالون تونيزيان اللي هي عندهم ستة صفحات 6 لغات وعندهم موقع وموجودين على تويتر انستغرام فيسبوك على كل شيء موجودين على مواقع التواصل الاجتماعي. لا ما عادش بكري ما عادش بكري امان اسامه لحظه ما عادش بكري وزلنا نحكيو عليهم. بالنسبه لي اليوم عندنا زوج اكتشافات وثم حاجه باش نربطوا بها من بعد في الاخير. اللاعب الاولاني هو توم رياني مولود في 15 افريل 2008 بوه تونسي امه فرنساويه يلعب في نون تحت 17 سنه سور كلاسي. الياس بدا توم بدا تكوينه مع فريقه الحالي ظهير ايسر هو عصري يمتاز خاصه بقراءته الممتازه للعب بالاضافه الى السرعه والفنيات ودقه التمريرات. شارك الموسم اللي فارت مع المنتخب الجهوي بي دو لوار كما شارك زاد بنجاح باختبارات مركز تكوين كلير فونتين. الموسم هذايا لعب مع تم تصعيده لفريق اقل من 17 سنه لعب 13 مباراه سجل خلالهم 2 اهداف و3 تمريرات حاسمه. ان شاء الله يجي نهار ويجي مع منتخبنا الوطني التونسي. ان شاء الله. على قداش من مباراه هذا؟ لعب 13 مباراه سجل فيهم 3 اهداف و2 اهداف و3 تمريرات حاسمه. الاسم الثاني هو امين الياس بالوافا مولود في 25 جانفي 2005 في فيينا من والد تونسي امه نمساويه يلعب في نادي رابيد فيين في اقل من 21 سنه. الياس بدا تكوينه في كره قدم منذ 10 سنوات مع فريقه الحالي. عنده بنيه جسمانيه مميزه طوله 189 في العمر هذا يمتاز خاصه بقراءته الممتازه للعب وبناء الهجمه من الخلف بالاضافه الى قوه شخصيته ودوره القيادي فوق الميدان. تعرض لاصابه بالغه الموسم اللي فات اضطر على اثرها كونه يعمل راحه مطوله ليعود مجددا للمشاركه تحضيرات الموسم الجديد مع ولعب الموسم هذا مع فريق 18 سنه 7 مباريات. هذو موسم لعبيه نحب نربط بحاجه باش نسكر بها الموضوع. باهي خلي يكملوا. البارح مباراة نتاع ملاعبية 2012 نتيف 2012 ما بين الملعب التونسي والترجي الرياضي التونسي في مركب الهادي النيفر. المباراة هذه نورمال تلعب 9 نتاع الصباح ما جاش الحكم قاعد يستناو فيه لل 11 ما جاش الحكم دونك مشاو يروحوا على رواحهم. وشوف احنا كيفاش نحكيو على اللجان اللي برا كيفاش نحكيو على المباراة. جاب واحد من الجمهور حطوه كاتريام اربيتر ما خلاناش حتى دقيقة نتفاعلوا معاه. وفات تريش هذاك الناس على الجردة نورمالمون يعرفوا الناس الكل يعرفوه. هذا باش يكون واحد من احسن اللاعبين ان شاء الله بحول الله. تحية لي تالون تونيزيان يعطيهم الصحة كل مرة يعطيونا اسامي ان شاء الله غدوة في الايامات يكونوا موجودين مع المنتخب التونسي. شكرا امين شكرا اسامة احمد وليد عمار شكرا لكم الناس الكل انتم اللي تابعتونا. فورم سبور كالعاده كل نهار خميس ان شاء الله نتقابل معاكم.